ما عجبنيش الدي ريكس اللي هو عمله، ما اعرفش دي ريكس وشي اكس وحاجات عجيبه جدا. ايه القرف ده يعني؟ فين الديناصورات يا جدعان؟ سلسلة جوراسيك بارك عموما من السلاسل المحببة لقلبي جدا، ومن أفلامي المفضلة، ومن أحلى الأفلام اللي عملها ستيفن سبيلبرج عموما. يعني يمكن لما تم إعادة إنتاج السلسلة مرة تانية في جوراسيك وورلد كانت التجربة مبشرة في أول جزء، وبعدين خدت منحنى غريب جدا ومش لطيف، وعلى المستوى الجماهيري برضه ما كانتش لاقية النجاح المتوقع. ولما تم الإعلان عن الجزء الجديد من السلسلة واللي هيكون تحت عنوان ريبيرث، واللي تقريبا هنعيد فيه تاني تسطيب العالم وهنبدأ من أول وجديد، هيكون بطولة سكارلت جوهانسون ومارشال علي. إلى حد ما كنت متحمس، بس برضو يعني حاسس إن في حلب هيحصل. وإن كان أنا ما عنديش مشكلة خالص إن الأفلام اللي بحبها يتعمل منها أجزاء أقل جودة شوية، بس يعني تبقى برضو محافظة على جو المغامرة، الجو اللطيف اللي فيها. يعني مش مطلوب منها إن هي تتفوق على الأجزاء القديمة، بس يعني ما تبقاش ميتة. طب هل ده حصل فعلا بقى في الجزء اللي بنتكلم عنه النهارده؟ فيلم أقل من المتوسط، بداية مملة ما فيهاش أي تفاصيل، باين جدا ان في كده بعض الشخصيات من البدايه خالص هيتعمل لهم حمايه. الكاركترات دول مش هيتاثروا باي شيء، لا هيتعضوا ولا هيتخربشوا ولا هيحصل لهم اي نوع من انواع الاذى الجسدي في المغامره اللي احنا رايحينها مع الديناصورات، اللي المفروض اصلا دي حاجه مخيفه. يعني انا قاعد بتفرج على فيلم فيه ديناصور بيواجه انسان، فطبيعي ان انا ابقى قاعد متوتر. لا، انا من اول ما شفت الشخصيات وانا عرفت خلاص بخبرتي في المشاهده كده، ده هيبقى اول واحد يموت، ده تاني واحد يتقتل، ده خامس واحد هيتاكل، وخلاص حددناهم دول مش هيتلمسوا. وبانت جدا مع اول حادثه حصلت في الفيلم، المركب بتاعه الاسره المدنيه اللي كانوا بيتفسحوا وما حصل لهمش اي حاجه خالص. اللي هو خلاص دول كده يا جماعه ان بي سيز معانا، دول شخصيات غير قابله للعب. زي بالظبط كده لو انت بتلعب جادو فور، ده كده اتريوس، ده ما بيحصلوش، هيتضرب يتهبد يتعمل بس ما بيتاثرش. فطبعا ده بياخد كتير جدا من جوده العمل او جوده المشاهده. يعني انا بتفرج انا عارف مش هيحصل له حاجه، اتوتر ليه؟ بنت صغيره بتتعرض لموقف خطير جدا مع ديناصور، انا عارف مش هيحصل له حاجه. فلان الفلاني واقف بالليل لوحده في الغابه، طلعوا 3 ديناصورات عليه يصطادوه، فجاه طلع ديناصور كلهم هم وهو ما حصلوش حاجه. والله فكره ان احنا نتفرج على افلام اكنها لعبه معموله على الايزي مود، ده سخيف جدا. ايه المتعه ان انا قاعد بتفرج على فيلم انا عارف مين هيحصل له ايه وهينجو منه ازاي، وفي الاخر مفيش حاجه بتحصل، اكنك بتتفرج على فيلم رعب مش مخيف. وان كان الفيلم مش سيء لدرجه ان هو ميت، لا انا في رايي ان الفيلم متوسط. ما عجبنيش الدي ريكس اللي هو عمله، ما اعرفش دي ريكس وشي اكس وحاجات عجيبه جدا. ايه القرف ده يعني؟ فين الديناصورات يا جدعان؟ ده بتفرج على فيلم جوراسيك وورلد، يعني المفروض ان ده فيه الديناصورات اللي احنا عارفينها. يا عم غير بس. ايه ده؟ انت جايب لي الكاركتر بتاع الين اللي هو هجنوه مع انسان وكان طالع يصرخ كل ما بيجيبوه في مشهد. ايه العبط ده اللي يبين لي اصلا ان السلسله دي عماله تتحلب بشكل سيء كل جزء عن اللي قبله؟ ارجع كده للجزء الاول، اتفرج على الوثائقي اللي عمله ستيفن سبيلبرج عن الجزء الاول. اتفرج فكره التحديات التقنيه في الصناعه نفسها اللي كانت بتواجهه وكانت بتمنعه يصور بعض المشاهد، وازاي تغلب عليها. يعني مثلا اول حاجه لما بنى مجسم للتيركس عشان يظهر كجثمان مش سي جي اي بس في بعض اللقطات اللي هو اصلا كان راسمها كسكتش بايده قبل ما الفيلم يتعمل. هو عنده شغف ناحيه الصناعه ان هو يطلع حاجه يبهر المشاهد. ده موجود خلاص، ما بقاش فيه في الصناعه حد عايز يبهر حد اصلا. الموضوع بقى باهت قوي. برضه بفتكر المشهد اللي كان بيحكيه ستيفن سبيلبرج عن المشكله اللي واجهته في حركه سرب الديناصورات اللي بيجري مع سام نيل والولد والبنت وهم بيهربوا من الديناصورات المفترسه، وهو قاعد بيركز مع حركه رجلين الديناصورات على الارض باينه ازاي اكنهم بيتنططوا. والحركه بتاعت الديناصورات دي في كادر واسع جدا مش هتبان اصلا، لكن هو مصمم ان الحركه تبقى دقيقه وبين جدا ان هي حقيقيه. وقعدوا يعملوا محاكاه لحيوانات لحد ما وصلوا لاقرب تفصيله تخلي حركه رجلين الديناصورات وهي بتجري اقرب للواقع. ده شغف. لكن اللي احنا بنتفرج عليه ده قرف. ما اعتقدش ان كده السلسله اصلا لما يتعمل منها اجزاء جديده، وغالبا هيتعمل منها اجزاء جديده، مش هتروح في حته بعيده برضه، هنفضل في نفس الدايره، فيلمين 3 بيحكوا عن اي حاجه، وفي النهايه هيتقفل السلسله وهنعمل بعد 4 5 سنين او 10 سنين اجزاء جديده بنفس السخافه. انا بصراحه يعني جالي احباط بعد ما اتفرجت على الفيلم، ما اتبسطتش بالدرجه اللي انا كنت مستنيها. لكن في النهايه الفيلم متوسط، يعني عشان اما ابقى الظالم الفيلم متوسط. مستني رايكم في الكومنتات، واستنوني فيديوهات تانية جايه. كان معاكم نادر سيف الدين، سلام.